السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناتي وقناتكم الدكاليه حره. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في كامل الصحة والعافية، ومرحبا بكم. سمعت اخوتي باللي سريعة اخوتي جاوها شي كادويات، جاوها شي بارفانات وشي ايوا وشي سبرايتات. قالت لك سبرايت، جاوها شي سبرايت، هادشي اللي قال الناس راه قالت لهم سبرايت. خوتي حنا كنعرفوا سبرايت راه مناضه. المهم اجيو معنا نشوفوا ونعرفوا ونشاركوا معها، تشارك معنا الكادويات ديالها ونشوفهم كيف عاملين. هادو هما les parfums زوينين بزاف، زوينين بزاف كيحمقوا. عطينا شي وحده السريعة الصهد هذا، محتاجين شوية البارفانات يكونوا خفاف ظراف. عجبوني الصراحة، حتى انا عجبوني وبزاف. كنشكركم جزيل الشكر. شكرا لكم هذوك الناس، شكرا لكم اما البارفانات، الله يرحم لكم الوالدين. هادشي زين هادشي. كنا كنهضروا على موضوع ديال انه علاش ما كنبارطاجيش القنوات. انا كنقول لكم الرجال اللي عندهم القنوات فغتسمحوا. ها هي الخوت كتدق عليهم، يعني واخا يدافعوا عليها واخا ما عرفتش يديروا محاجه تبارطاجيهم، ما كتبارطاجي حد، هادي باينة عليها بزاف. لان انا déjà وقع لي واحد الفلاش مع سي محمد، كنت كنبارطاجي على نيتي، كنت بارطاجي ال buzz، كانت كتعجبني طريقه تحليل المواضيع ديالنا. وال buzz وما بقاتش تبارطاجي، كنت بصح كانت كتبارطاجيك كاع ما قلتيها ليا. قول لها ال buzz، قول لها تبارطاجيني حتى انا، قول لها بارطاجي معاك الدكاليه راه ظريفة. ملي كنغلطو كيقول لك غلطتي، ملي كتكوني درتي شي حاجة زوينة كيشيد لك بهذاك. المهم كانت كتعجبني طريقته وبحسن نيه كنت بارطاجيتو يمكن شي جوج مرات. ديك جوج مرات ندمت عليهم. باينة دار شي مصيبة، اش دار السقع ياك ما كحلها معاك. قولي قولي. ما بغاش السي محمد. علاش السي محمد ما بغاش ال buzz؟ شافو beau gosse، خاف على مرتو، خاف على السريعة، ترى كيغير داك السي محمد الرجولة. وقال لك بيتوتي ديوتي. سمعوا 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 الحقيقة على لسان السريعة. بارطاجي الرجال، واش ما لقيتيش القناة؟ قال لها ما تبارطاجيش الرجال. سمعوا الله يعز الحكام، سمعوا الحكام كي داير، نتوما سمعوا. ديال العيالات تقاداو كاملين باش سمعوا. والله يا خوتي راه اختكم الدكاليه مسكينه ما مبينة وجهها، ما كتماكي ما كتكحل ما كتبان قدام كاميرا. والله الا كانت بارطاجي نساو رجال. كيقول لي الحكومة شوفي، الحكومة هو الراجل، الحكومة ديال الدار عندي. كيقول لي شوفي عا ما يكونش يقول داك الكلام الخايب وحنا خوت ماشي مشكل. والله العظيم اخوتي وسريعة اللي مبينة وجهها ومشوهه. قالت لك، قال لها ما تبارطاجيش الرجال، وهادشي هذا ما متفقاش معاك فيه ودي السريعة. بارطاجي انت راجل. لا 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 لا، صافي قلت له اخر مرة ما بارطاجيش. ويا كيدافعوا غير عليكم ويحللوا لكم مواضيعكم، انت ما كيما تحشميش. قناة راجل وحق الله بعض المرات كنكون كنتفرج في شي من بعد هذا الحادث اللي وقعت، بعض المرات كنكون نديرو شوية ديال كنت كنتفرج في القناة هكا، اي قناة زعما اللي كتطلع لي كنتفرج هكا، سواء كانوا قنوات ديال الرجال ولا ديال العيالات، ما عنديش عادي كنتفرج وصافي. اقسم بالله الا صافي ما بقيتش كنتخلع كتخلع اخوتي، كتخلع من بوكريشه. تسمعوا بوكريشه الرجولة، الثورة محرم عليها تفرج في الرجال، وقال لها ما تفرجيش فيهم في اليوتيوب كاع، ما تشوفيهمش، تشوفيش قنواتهم، ما تشوفيش. قال لها الرجال تما سمعوا الراجل، قال هاي، قال لك ما تيغيرش، ما عندوش الغير على عائلته. هو المنتدى قال ما تحطيهمش في خافهم يخرجوا ينقزوا عليها. وسامعوا اخوتي باش نتفرج. والغريب في الامر انه كيعرفك ملي كيدخل من التليفون لقناتي انا كيعرف، كيشوف كلشي la liste ديال من تفرجتي. ودابا غير بارطاجي وتفرجي وديري كلشي. راه هو في حبيب بيس، راه ما نظنش عنده تليفون، ما كاينش تليفون تما. انا خوتي ما معرفاش داك الشيء، ولكن باين ليا ما كاينش التليفون، ولا بقى لي مع التليفون يديروا لهم الويفي بصافي، عيديوك عنده تسكني معاه وصافي، كل واحد يديو ليه مرتو، يولي داير عائلة تما ودير قناة ويسميوها ثاني، ويسميوها اسره مغربية داخل اسوار سويسرا. ما تمشي تتفرجي بالتخبيه ما تقدريش. سمعوا اخوتي، تمشي تتفرج بالتخبيه ما تقدرش. تا صعيب صعيب، تا الحكام هذاك بكريشه وحكام الرجوله، قال لك حقا راه ماشي ما كي زعما ما مسوقش وما كيغيرش عائلته. سمعنا بنته كتقول ديك النهار ما مسوقش وما كيغيرش بابا، ما كضربوش النفس. ولكن اخوتي سريعة اللي ما كتكذبش، سمعوا الحقيقة كاملة على لسان سريعه. تمشي good في هذه الحياه، خصك راجل تمشي معاه good، لان الا حصل. دابا عمرها ما شكراتو لينا ملي كان على برا، عاد دخل الحبيب بيز قالت لك منوضو راه راجل ومغيار وما تقدرش partager شي حد في المنتدى، سيري معاه good. خوتي اش هاد البلانات جاو عاوتاني اليوم هادي؟ لاش كتبلاني تخيتي لاش؟ في شي حاجة بسيطة مثلا، تفرجت فيهم عن حسنيه واكتشف بانني تفرجت ولا بارطاجيت، فغتكون مشكلة كبيره، غيقول. علاش اخوتي تكون مشكلة كبيره؟ لا كان المحتوى يعني محترم، لا كان مول القناة محترم والمحتوى زوين وما فيش حاجة خايبه، ما فيش سب، ما فيش قذف، ما فيش حاجة خايبين، يعني عادي عادي المرأة تفرج في رجال وفي عيالات. هذا الشيء قلت لكم، هذيك باغا تقول شي حاجه، ياك ما باغا تقولي سعاد كانت كتفرج في القنوات ديال الرجال وتحطهم في المنتدى، باين اخوتي كدور على شي حاجه، شي بلانات. فيك الدغول وانت وراه انت على حسنيه، اذا كنبعد من هذا الشيء كلشي، من هاد المشاكل، اقسم بالله. عرفتوا دابا اش كتقول اخوتي؟ راه كتقول لهم شوفوا واخا تدافعوا عليا واخا تقربلوها، يا راه ما غنبارطاجيكمش في المنتديات ديالي. هادو هما صحاب القنوات خوتي مسمومين، ولكن يا بنادم يدافع عليهم ويا ما يدير على قبلهم ويا يتملق ليهم. ماشي بحال اي واحد كينتقد وما مسوقش بحالي. دابا انا ما على باليش كنهضر في الموضوع، انا متضامنه شيء لحد ما يعني مع الاخت سعاد ام البنيتات ام الوليدات، ولكن ما كنمشيش ما يعني ما كنفكرش نوصل واحد الدرجة ديال نحاول نعرض نمشي عندها ونطلبها ولا كندوي عليها بحال اي موضوع. دابا هي لما كدوي على دوك المقربين اللي تي معاها في التليفون اللي كيدافعوا عليها بقوة، حتى هما ما غتبارطاجيهمش، قالت لهم وجدوا جمعوا راسكم، راه ما كاين لا منتدى ولا والو. بعض المرات ما كنتفرجش، ما كنبغيش نتفرج، كنخاف انه يكون حاجة بسيطة تكون سبب في مشكل، وان فوق مغيار مغيار مسكين مغيار مغيار وما كيرضاش ونفسه خايبة. وما كتكذبيش يا سريعه، كون عاقلتي شي حاجة اخرى. قال لي ما ديريش، ما تقوليش غزينو، ما تقوليش داك الشيء، ما توصفيش داك المسائل، راه يقدر منين هو في هاد الغيرة كاملة وهاد النفس كاملة. ايوا داك الوصف اللي وصفتيه لجسمك راه يطلقك، راه يطلقك. دابا هذا هو الكذوب. الثقة، لان فقدان الثقة ما بين الرجل والمراة هو الدمار. دابا المشكل خافت اخوتي تبارطاجي شي راجل يبقى تفارج الثقة، صافي غيحصلها غادي يحصلها متلبسه في المنتدى. خوتي اللي فهم شي حاجة يفهمني. ديال الحياة الاسرية دائما ديري تصرف بعدي من الشبهات. راه كتنصحكم بعدو من الشبهات، نتوما بعدو. خصني دائما بعد من الشبهات. الا كانت واحد هضر القناة ولا كانت الثقة بينك وبينه كاع ما تكون، كاع ما تكون عندك هاد الافكار، كاع ما تفكري بهاد الشكل بالطريقة هادي. الثقة هي كل شيء، اش من شبهات ولا ديال الراجل غادي نتفرج فيها وتحطني في محط الشبهات، خصوصا غتفرجي في راجل كيشتي دوك كيدافعوا عليك كلهم بحال مهند، تي سكتي من الكذوب ولا براد بيت وقنوات وصافي ويكونوا كاع كيف ما يكونوا. كل مرة في راجل قال لك كل قرد في عينين مغزال. لكن انت راجلك مزيانه معاه ومزيان معاك وكتبغيه وكيبغيك، راه يبان لك هو اجمل انسان في الكون. هي دابا الافلام الامريكانيه دوك اللي فيهم تا ما تفرجيش فيهم، اللي فيهم داك الدري صحاح وداك الشيء داري بكري يتسطى. الغيرة ديالو كيغير بزاف، كيغير اخوتي، داري داري داري. وانا قالوا لي ما كيغيرش، وبنتو اللي كتقول، بنتو قالت لك بابا ما كيغيرش على العائلة، ما كيغيرش على شي حد، ما على بالوش. درويش بوهالي عنيه. كيقول لك تفرجي في العيالات، علاش كتفرجي في الرجال؟ يلا اخوتي تفرجوا في العيالات، الرجال غادي ينقزوا عليها، غادي ينقزوا عليها من التليفون ولا من التلفازه ياكلوها. بارطاجي العيالات، علاش كتبارطاجي الرجال؟ لذلك كنقول لكم سمحوا لي الا لاحظتوا راني ما كنبارطاجيش. اسمعوا هادوك اسمحوا لي، راه ما تبارطاجيكمش، راه ما كاين لا partage لا والو. هادي راه ما فيهاش الخير، ما كاين حتى شي حاجة. نيسو نيساتكم دابا، شوفوا شحال هي كتلفوا الدور وتمهد لهم في الطريق. عاد جاتهم كود قالت لهم راه ما غنبارطاجيكمش. وكنت خديت واحد القرار ان ما نبارطاجي حتى واحد باش كلشي يبقى على خاطرو، لكن بعض المرات كنبارطاجي، بعض المرات كنبارطاجي شي وحده هكا الا عجبتني فيديو، بعض المرات كتبارطاجي شي وحده هكا ديالها ولا كان فيديو ديالها في الصميم ولا كنبارطاجيه. تبارطاجي شي وحده كان فيديوها في الصميم، كاع اللي كيدافعوا عليها يعني زايدين ناقصين، اللي واقفين جنبهم واللي تيتقاتلوا من اجلهم، وكاين اللي مشات ليه القناة وكاين اللي ضحى بزاف ديال الحاجات. ديال السريعة، حتى ما قالوا على سريعة، حتى السريعة خطيرة. السريعة كتبان لي انا تجيني ظريفة، كنجي عندها ندوي معاها، كنقول مسكينه عاد درويشه، نمشي عندها نعطيها فرصة نتعرف عليها من قريب. الساعة فين ما كنجي كنتصدم، كنسمع شي حاجة جديدة. كنقول لصحاب القنوات الرجال، الا ما بارطاجيتكمش راه انا معذور. الرجال لما بارطاجاتكمش راه بوكريشه كيغير، راه كيغير عباد الله، راه يبقى شي واحد في المنتدى مصيبة كحلة، راه مصيبة كحلة غيولي يشك فيها. راه انا مشات الثقة، قالت لكم بالمراة والراجل مشى كلشي. انا وضحت شنو كاين المشكل اللي كاين، هادشي اللي كاين، خصوصا دابا انه غايب. مازال لو كان قدامه هكا نقول واش نبارطاجي فلان، مازال كون كان قدامها راه تشاوروا عاد تبارطاجيكم. واش الراجل غيبغي تبارطاجي الرجال دابا في المنتدى؟ ويلي انا بارطاجيتكم في المنتدى بحال جيتو لدارها، هي راه محافظة، ما كاين حد يدخل ولا يخرج ولا هذاك، ولا نقولوا على الاقل نقولوا بارطاجيه انت، الا ما بارطاجيتوش انا. ف شحال دريويشه هاد المراة، فين باقي تلقاو بحال هاد المراة، واخا تقلبوا في باكية التيد وتقلبوا في قرعه كوكا في ديك البوشونه ديالها ما تلقاوهاش. هاد المراة ولات نادرة من نوعها، تشاور الراجل على الشاده والفاده على كل شيء. نهار غزينو ما عرفتش شاوراتو ولا لا. دابا غايب كيستوجب الاحترام كما كنحترمو في الحضور ديالو كنحترمو حتى في الغياب ديالو. ما غنقدرش نبارطاجي الرجال. قولي ما غاديش ندير روتين اليومي، ما غاديش، حيت كاين شي عيالات كي غاب الراجل والراجل معاهم وكيديروا العجب. انت صراحة ما كديريش داك المحتويات هذاك الشيء اللي كما كندير الروتين وداك الشيء. يقدروا تقولي انا ما واخا راجلي ما كاينش ما غنديرش شي محتوى اللي خايب، واخا راه وليتي تكحلي وليتي ديري شي حويجات ما كنتيش ديرهم من كان، وليتي كديري بزاف د الحاجات، ولكن ما يكون ماشي درتي الماكياج هذيك عادي، اي وحده كتعلم لي البنات اللي كيتبعوا توري الماكياج كيفاش كتصايب الماكياج ديالها، هذيك ماشي ما عنديش انا مشكل. ولكن باش تبارطاجي راجل في المنتدى وراجلك ما غايجيش يعجبو الحال، هذه ما يمكنش، هذه ما يمكنش. قلت لك راه حنا ما مبينينش وجهنا وما عرفت شنو، ونقدروا نبارطاجيو اي قناة حنا كنتابعوها وكتعجبنا ومحترمه طبعا، غير ما يكونش كلام طايح وما يكونش بزاف الحاجات، من طلعوا المحتوى ديالها انه محترم ومحتوى زوين نهزوها في المنتدى ديالنا. راه بواحد الزر بسيط وكنديروها في المنتدى. خوت الصراحة القنوات يمكن غير حنا القنوات الصغرى، القنوات الدراوش ظريفين، حنا قنوات ظريفين في الصراحة. اما زعما خوتي راه قناتي زعما كبرات ولات فيها انا شوية ديال مثلا، عمر ما تكبر قناتي متاكدة من ناحية قناة. ما انا انسانه متواضعة، مرة نخدم مرة نغيب، مرة ما عنديش وقت، عندي ظروف صعيبة شوية مع الوليدات وهذا، ما عمر قناتي غادي تطلع. حاس عندي احساس والله اعلم، ما نظنش، ولكن الا طلعت زعما الا كتب الله حتى انا ما نبقاش بارطاجي الناس، يا عودي بالله ما لا اظن ذلك ولا لي. وسبحان مبدل الاحوال اخوتي. غادي نحاول غادي نبارطاجي البنات، غادي نبارطاجي البنات ان شاء الله تشجيعا. راني كنتفرج فيكم تفرجي شوفي بارطاجي خدوش قرباله، خدوش قرباله راه منوض عليك قرباله كدافع عليك، بارطاجيها احسن لك يا السريعة، ولا راه غتكوني نكرت الخير كاملين. واخا ما كنبارطاجيكمش، ولكن غادي مادام طلبتوها انا غادي، مادام طلبوها المتتبعين انا غادي نبارطاجي، ما كاينش ادنى مشكل. حنايا عافاك بارطاجي عقيز بن نقيز، راه عنده 70 عام ما يغيرش منه بكريشه، عنده 80 عام. عقيز بن نقيز عنده قناة عقيز بن نقيز TV، حتى هو عاد بارطاجي مسكين، بارطاجي راه معذب على قبلك. وحده كنواجهوا هاد الشرذمه. ضروري نشجعوا بعضياتنا على الخدمه، وهذا الشيء اللي كاين في هذا الموضوع. ودوك الرجال اللي كيضحوا بالغالي والنفيس وكيدافعوا عليك ويفتحوا بقنواتهم وتواجهوا مع كل شيء، علاش ما تبارطاجيهمش؟ ما حشمتيش دابا نيساتهم قالت نبارطاجي بعد وحدات، غتبارطاجي اللي عندهم فردي عامر اللي قباحات زعما شوية واللي اما مساكن دوك الظريفات اللي كيدافعوا عليه وكيتملقوا هذوك محال يشوفوا المنتدى ديالها. من الاحسن لك مع شي حد كتعطي رايك. اخوتي الانسان يكون ما كيفكرش في المنتدى، حيت المنتدى ديال القنوات اللي تكون طالعين لن ياتي، وفاش كيجي كيكون بالفرزيات وبالقنوات تيبارطاجيو، يعني قنوات كبار، قنوات اللي عرفوهم غيوصلوا غادي يتكلموا عليهم وغتوصل الرسالة ديالهم، ماشي اي قناة كيوصل الصوت ديالها. القنوات الصغرى يعني كتنيسهم، قالت لهم ما تعاولوش. ايوا يمكن يكون الرجال قنواتهم كلهم صغار، ما عرفتش كاين شي رجال قنواتهم ما شاء الله كيدافعوا عليها، تيقولوا حنا ما بغيناش الظلم، ما بغيناش حقره، وتا هما صراحة ما باغيين قال لك لا منتدى لا والو، قالوا لا ما خوتي دافعين كبير ما راضينش، الله اعلم، حيت مهما يكون حنا البشر بطبعنا كنبقاو كنتعززوا، وما باغيين لا فلوس من اليوتيوب حنا وداخلين وها هواية الا من رحم ربي. راه غير حنا راه عندنا فلوسنا، عندنا رزقنا، راه غير دايرين هاد اليوتيوب كنتلاهاو به. ايوا خوتي وتلقاه راه باغي وما راضيش يبين. ايوا هذا ما كان. كملي اسروعه هذا الموضوع. اجي المسكي ياك ناري جات المسكي اليوم الجمعة، هذا كيتجري كسكسو، خلي شوية بينه وبينه، ما حماش كسكسو الجاري. قالت لك مسكات خوتي جو المسكي الكسكسو اليوم، يا سكيتو الكسكسو اليوم، سقيناه بحال علمك الله سقيناه. اجي المسكي. بالمناسبة انا درت عصاي كوكانا ما سقيت والو، صافي مابقيتش غادي نبقى نسقي انا من اليوم. ما كليتش الكسكسو، بقيت بوحدي في الدار. فاطمة الزهراء ويسرى مشاو تربطوا مع خوهم عبد. شكون خوهم؟ امين ولا ادم؟ مع خوكم عبد الوهاب. خوكم عبد الوهاب، انا ما عنديش اخ، ما عندناش خونا عبد الوهاب. خوك انت؟ لاحظتوا حتى خوكم عبد الوهاب ما كبارطاجي. يلا حتى خوكم عبد الوهاب ما كتبارطاجيش، حتى هو ما كتبارطاجيش، خوهم هذا ما كتبارطاجيش. باش ما يبقاش فيكم الحال، باش يبقى كلشي نبقى مرتاحة. انا وهاني حتى باش نمشي ناكل معاهم الكسكسو ما مشيتش، ما قدرتش نمشي، ما كاينش السي محمد، ما قدرتش. ما كاينش السي محمد، ما مشاش شحال من شهرين ويا خوتي الدور الدك الدردك، دابا ما بقاش قادرة تخرج بلا سي محمد. بقيت في داري. ان شاء الله دابا يطلق الله سراحو ونمشي ونجيو مع بعضياتنا. فين باقي راه خوتي قلت لك ما تلقاو بحال هاد، شكون اللي غيلقى بحال هاد المراة، بحال هاد المراة القديمة الناس زمان دوك ديال الحشمة والحياء، قالت لك ما تخرجش الا ما كان. دابا راه غتحشب وغتشد التيقاره وما تخرجش الزنقة حتى يجي زمانها، حتى يجي زمانها خوتي، حتى يجي زمانها. هذه مرة في شكل، هذه فين تلقاو بحالها وتهزو هذا سميتو داك المكبر وتقلبو ما تلقاوش بحالها، ما تخرجش بلا راجل. انا بشحال اخوتي ما بقيت نسمع هاد المراة اللي تخرج ما تقول لك ما نخرجش غير لما كان راجلي، كان يقول جداواتنا ومواتنا. هادشي اخوتي اش نقول لكم، ما عندنا ما نتسالوا السريعة محترمه. الحبس ديال سي محمد لا يعني انه الحرية ديالي انا. يلا اخوتي، يلا اخوتي غتبارطاجي شي حاجة في المنتدى او تمشي تقدم الحانوت ولا هادشي حرية، الحرية ديالها. ما عرفتش كيف باغا توصل اخوتي. صراحة انا اخوتي هذه انسانه نادرة من نوعها، والله غريبة من نوعها. انه مني تحبس هو انني انا غادي نتحرر من القيود بين مزدوجتين. انا ما كنحسبهاش قيود، ولكن هي غيره ديالو، شي حاجة زوينة كيحافظ عليك. بزاف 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 ديال صداع الراس اللي كان داير له الحد بداك بحال اللي داير لي واحد الهالة، واحد الحاجة هكا مخبعني في واحد الهالة، كان دارك عليا بزاف، كان مخبيها هي دارنا كامل. ياك ما كانت بركة في اللايفات مبلزه عينيها. مخرجاهم فينا خوتي، ضاربه فيهم، دايرة فيهم كيلو ديال الكحول، وقالت لك كانت مخبيه وكان بغيار وكان تيغير عليها. وسمعوا تسطى ونجيو نفهموا خوتي غنحماقوا. ديال صداع الراس وبزاف ديال المشاكل. دابا عاد عرفت شنو كيسوى الحكام ديالو. يعني وليتي سايبه، جربتي الحكام ديالو، هاشتي رجليك خرجوا الشوارع. والمراة المحكومه راه حاكمه على راسها وحاكم على اصلها وحاكم على دينها اولا، عاد باش تقولك حاكم عليا الراجل. الراجل راه ماشي هو اللي كيحكم، راه البنت كيحكم لها تربيتها وتحكم عليها يعني بزاف الحاجات. هو الراجل مزيان يكون فيه النفس ويكون، ولكن المراة اللي كانت فيها الرجولة راه خرجت للزنقه راجل، ولا دخلت لدارها قمة في الانوثة. الراجل ما كتحتاجش، الراجل ما كتبقاش، الراجل ما كيبقاش يقول لها فين مشيتي ولا فين جيتي ولا ما بارطاجيتي راجل مثلا عندها قناة او ما عندهاش ولا ما كتمشي. شوفي تبغي تقداي غادي يقول لها سيري عند مول الحانوت تكون مراة، تبغي تخيط جلابه سيري عند خياطة. كاين بحال هاد النوع اخوتي، ولكن ما نظنش انا بكريشه غادي يكون هاد النوع، الله اعلم. هادشي اللي قالت هي، لانني كيحكمني لانني انا خايبة، بالعكس لانني درويشه وبنت الناس وكيبعد كيحميني. كانت حماية ليا ديك المشي والمجي، ما تدخليش للديور، ما تمشيش، ما يجي عندك حد، ما تهضري مع حد، هادي راه حماية. وراه خافوا ما يعاودوا لك راه يعاودوا لك راه زهواني كيتلوط على الدريات. صافي هادشي قال لك ما تشوفي عيالات ما تمشي عند عيالات، صافي هادشي علاش خافك تعرفي الحقيقة. هي ليا من الهضرة، من استغلال المستغلين، من استغلال ضعاف النفوس، من غادي يستغلوها اخوتي. سمعوا ما عندهاش ثقة في نفسها هذه المراة، عندها عباد الله 70 5 قليله واحد ما عرفتش شحال من عام، ما نقدرش تكون عندها 41 46 ولا 45 ولا 50، المهم 50 لا باقا صغيرة شوية. هاد السيدة كتبان عندها ديك 40 بحال هكذا، وباقي يعني باقا شابه. شكون اللي يستغلها؟ باقا صغيرة، باقا مقغاوه بعقلك اصاحبتي، راه انت تعرفي اش كديري. دارت راسها بحال رمانه مغمضه، ما تعرف حتى شي حاجة في الدنيا والو، ما فاهمه حتى حاجة، وتعرض للاستغلال وغتعرض لهادي وغتعرض لهادي. اخوتي اش نقول لكم السريعة والله ما هكا. شوف بعدا نضحكوا معاه ونتكلموا معاه احسن ما تبقى تكلمينا على القضاء والمحامين والمحكمة، ديرنا المشاكل، دير المشاكل لراسها وتبرزطنا حنا. خليك دريويشه، خليك هكذا، هضري على الغيرة، هضري غير على الراجل. استغلال الديوبه، لان كيعرف بان كاين ديوبه. ديوبه عندها 7 سنين اخوتي، خاف يغتصب شي واحد في الزنقة، طفله صغيرة، ولكن خاف على الاطفال، من حقنا نخاف عليهم. والسريعه عباد الله بدمها ولحمها قد التراكتوره، قالت لك غادي كيخاف على من الذئاب البشرية، وفهموا تسطا. انا غنبقى على نفس العهد ونفس ال système اللي كنديرو معايا. بعض الخرجات اللي غنخرج على برا من اجل شي حاجات ضرورية، بعض الخرجات غيكونوا رسمية، غتكون شي خرجات رسمية غتكون فيها موكب سريعي، غادي يكون فيها واحد شوية ديال السي، غتشد واحد شوية ديال الحراس الشخصيين غادي يحرسوها. ايوا عاد غتخرج، راه غتخرج غتقولها لكم في الاخبار في قناتها. ضروريين اللي خصني نحضر فيهم، كتكون وثائق كتبغي انك تسنيي ولا شي حاجة. ما عدا هادشي غتكون ميمه هي اللي غتنوب وغتخدم الباقي. زوينة يشربوا عليها خوتي الحليب تبارك الله بالزين والبياض، غادي يخطفوها والطول والجريده طيمان كاه. ميمتي قال لك الزين حشم على زينو، راه خايب غير لا هداه الله.